بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين أو أدنى مطلوبه، والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين، مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين، مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله، نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور
جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله जिसे चाह दर पे बुला लिया जिसे चाह अपना बना लिया जिसे चाह दर पे बुला लिया जिसे चाप न बना लिया ये बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है बलगल उला बिकमाली कशफ दुजा बिजमाली हसनत जमीउ खिसाली सल्लू अलैहि वालिहि सल्लू अलैहि वालिहि ये हलीमा बेद खुला ये मकाम चोन चरा नहीं ये हलीमा बेद खुला नहीं ये मकाम चोन चरा नहीं तू खुदा से पूछ वो कौन थे तेरी बकरियाँ जो चरा गए बलगल उला बिकमाली कशफ दुजा बिजमाली हसनत जमीउ खिसाली सल्लू अलैहि वअला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लिमू तस्लीमन कसीरन कसीरन अबदा।